وتبدأ قصتنا في حي شعبي من أحياء القاهرة. يلا نشوف إيه اللي هيحصل في قصتنا. يلا بينا. استنى يا سمسم، مش قادرة أجري. أنت رايح فين؟ استني يا أيسر، هتروحي فين تاني بسمسم؟ تيتا قالت ما نخرجش بعيد. ما تخافش يا كريم، مش هنبعد. بس سمسم شكله لقى حاجة مهمة عند بيت تيتا القديم اللي جنبنا ده. بص كده، شايف؟ أكيد في كنز جوه. كنزية بس؟ ده بيت مقفول من زمان. تيتا بتقول كان بتاع جدها الله يرحمه. يلا بينا نرجع بقى. بس شوف القفل، شكله هيتفتح بالسهولة. تعالى نجرب. ريحة تراب المكان ده محدش دخله من سنين طويلة قوي. بس شوف الحاجات القديمة دي زي المطعم. تحفة. سمسم يا سمسم، استنى، انت رايح فين؟ استنى. ايدي قطرة فرشة كعب غريب وقديمة قوي. شكلها حلو قوي. يمكن اخدها وانضفها. تيتا مش هتاخد بالها. يلا يا كريم نرجع بقى قبل ما نتأخر. يلا. ايه ده؟ الله، القطرة دي شكلها مش غريب عليا. جبتيها منين دي يا أيسر يا بنتي؟ دي لقيتها فوق السطوح يا تيتا. كانت مليانة تراب، قلت انضفها. شكلها انتيك قوي. دنيا. طب والله عليها حتة وردة ممكن تتعمل فازة. تحفة. مالك يا سمسم عامل دوشة ليه؟ أنا مش عارفة أنام، سيبني بقى. يلا بينا يا كريم. لسه برضه يا أيسر مصممة تاخد القطرة دي معاكي؟ تيتا لو شافتها هتزعق. بعدين هتعملي بيها ايه؟ مش عارفة، بس حاسة إنها مش قدرة عادية. حلمت بيها امبارح حلم غريب قوي. كأني شفت قطة دي من زمان قوي، وسمسم كان صاحي بيبص على القدرة. بتحلمي يا أيسر، دي قدرة فوق قديمة وخلاص. طب استنى شوف. أنا هحط القدرة دي هنا وهبص عليها، هتلاقي أكيد حاجة غريبة. استنى بص كده. هاي يا أيسر، حصل حاجة؟ ما حصلش. لا، يمكن لازم أحط فيها حاجة. أيوة، هي الوردة دي. هاتها كده. استنى أنا أحطها جوه. ايه ده؟ شوف الست دي، مشربية جديدة. أنا مش بحلم صح؟ قلت لك دي مش عادية. القطرة دي بتورينا الماضي، بتورينا الذكريات اللي حصلت في المكان اللي هي فيه. يا كريم نشوف كل أي حاجة ذكريات قديمة حصلت في الحي ده. تعالى هنا يا سمسم. يا سمسم ده مش حقيقي. استنى، انت بتجري ورا مين؟ المكان رحناه كان ليه حكاية مستخبية. القدرة دي كانت زي آلة الزمن الصغير، بتورينا أسرار حارتنا وناسها اللي عاشوا قبلنا بكتير. كنا بنشوف فرحهم، شغلهم، وحتى لعبهم. بصراحة كنت فاكرها قدرة فول مصدية في الأول. دلوقتي بقيت حاسس إن حارتنا دي كلها صندوق كنوز من الذكريات. يا ترى هنروح فين تاني ونكتشف ايه تاني أنا وانت يا كريم؟ اللحم ده حلو قوي يا تيتا، بس حاسة زعلان شوية. تحبي ليه؟ ده لحن قديم قوي يا بنتي، بتاع زمان. كان بيرتبط بذكرى عزيزة عليا قوي، ذكرى ضاعت زي صاحبهم. ذكرتي يا تيتا؟ حاجة ضاعت منك؟ حتى صغيرة، عصفور خشب صغير. كان جدتي الله يرحمها عاملهولي بإيديها. وقع مني وأنا صغيرة في الزفة بتاعت بنت العمدة زمان قوي، في الزقاق اللي ورا بيتنا ده. يومها الدنيا كانت مقلوبة والناس كتير وزحمة، ومن يومه هو ضايع. وزعلت عليه قوي، مش عشان هو لعبة، لا، عشان كان آخر حاجة تفكرني بجدتي حبيبتي.
يلا حاودت قديمة بقى، روحي نامي انتي عشان مدرستك بكرة. أنا لازم أستغل القدرة دي صح، بدل ما أروح أكتشف حاجات جديدة لما أروح أدور على الذكريات القديمة. يا أيسن انت جايبة عينة دي؟ استنى أقولك، أنا بدور على حاجة. يعني انت عايزة تستخدمي القدرة هنا عشان تدوري على لعبة وحشب ليها من 50-60 سنة؟ دي أكيد دابت أو اتكسرت أو حد لقاها ورماها من زمان يا أيسن. مش مهم نلاقيها يا كريم، المهم اشوف الذكرى دي بعيني، اشوف تيتا وهي صغيرة، واشوف ازاي العصفور ده ضاع منها. يمكن لو شفت اللي حصل اقدر افهمها اكتر واخفف عنها زعلها ده شوية. ماشي، معاكي حق. طب هنجرب ازاي؟ هنحط ايه في القدرة المرة دي؟ اللحن. تيتا قالت إن اللحن ده مرتبط بالذكرى دي، يمكن لو حاولت أدندنه وأنا بحط القدرة. أيسل يا أيسل، بصي، واو، شوفي الزفة دي، شكلها بتاعت بنت العمدة اللي تيتا قالت عليها. هي تيتا فين؟ أكيد لازم تكون هنا. أهي شفتها ومعاها عصفور. عصفوري، عصفوري، انا مش لاقياه، انا عايزة العصفور بتاعي، فين عصفوري؟ عصفوري. حبيبتي يا تيتا، عشان كده كانت زعلانة أوي. أيسل، شفتي وقع فين؟ في الحتة اللي هناك دي، بين الحجرين دول. بصي كده. أيوة شفته يا كريم، استنى كده، عايزين نشوفه لسه موجود، لازم نشوف. استنى، تعالى ندور هنا. كريم لقيت حاجة. شوفي كده، شوفي هو ده. هو ده، أو اللي فاضل منه، شكله اتكسر وداب معظمه من المطر والشمس والزمن. خلاص مش هنقدر نرجعه لتيتا زي ما كان. يمكن، بس احنا عرفنا حكايته بالظبط، وعرفنا مكان ما وقع، وعرفنا تيتا كانت بتحبه قد ايه، وده المهم. مش لازم نلاقي العصفور نفسه عشان نفرح تيتا، ممكن نحكي لها الحكاية اللي شفناها كحكاية ذكر نفسها فيها. بصي يا تيتا، انا حلمت حلم امبارح، حلمت ان انا شفت الزفة وشفت الليلة وشفتك وانتي ماسكة العصفور، وكمان وقع منك، وحسيت ان هو وقع ما بين الحجرين، وكمان لقيته ان هو اتكسر وداب. بس انا شفتك قد ايه انت كنت بتحبيه وان انت كنت حزينة. شفتك يا تيتا وانت صغيرة وكنت زعلانة قوي عليه وبتعيطي، انا حسيت بيكي قوي يا تيتا. العصفور ده اكيد كان غالي عندك عشان جدتك هي اللي عاملاه. حبيبتي أيسن، انت ازاي عرفتي كل التفاصيل دي؟ كأني كنت معايا يما بالظبط. وصفك ده رجال الذكرى كلها حلوة واضحة زي ما تكون حسرة امبارح. مش زعلانة على العصفور اللي ضاع قد ما فرحانة انك حسيتي بيا وفهمتي غلاوته عندي. انتي يا بنتي أحلى وأغلى ذكرى عندي دلوقتي. قدرة الذكريات علمتني كتير، علمتني إن كل حيطة وكل زائق في حارتنا ليه حكاية مستخبية، وإن الماضي مش بس صور قديمة، لأ ده أرواح ناس عاشوا وفرحوا وزعلوا زينا بالظبط. بس الأهم اللي اتعلمته إن أحلى ذكرى ممكن نعملها هي اللي بنعملها دلوقتي مع الناس اللي بنحبهم. القدرة لسه معايا، بس يمكن ما بقتش محتاجة أشوف الماضي قوي، لأني بقيت أشوف قيمته في الحاضر اللي بعيشه كل يوم.